في زمن بعيد عاش فيلسوف اسمه سقراط. لم يكتب كتابا، لكن كلماته بقيت خالدة ترددها الألسن حتى اليوم. إليكم أشهر 10 من حكمه مع لمحات من معناها العميق. 1. اعرف نفسك. بداية الحكمة أن تدرك من أنت، أن تواجه نفسك نقاط ضعفك وقوتك قبل أن تحاول فهم العالم من حولك. 2. أنا لا أعلم شيئا، وهذا هو مصدر حكمتي. الاعتراف بالجهل هو أول الطريق نحو المعرفة، فالمتكبر بعلمه لا يتعلم، أما المتواضع فيسعى دوما للفهم. 3. الحياة التي لا يفكر فيها الإنسان لا تستحق أن تعاش. الحياة الآلية دون تأمل أو تساؤل تفقد معناها. سقراط يدعونا للوعي والتأمل المستمر في قراراتنا وأفعالنا. 4. الفضيلة لا تعلم بل تكتسب بالممارسة. لا يكفي أن نعرف ما هو الخير، بل يجب أن نمارسه حتى يصبح عادة في سلوكنا. 5. العقل هو سيد الجسد. الرغبات والشهوات يجب أن تقاد بالعقل. الإنسان العاقل من يتحكم في نفسه، لا العكس. 6. ليس المهم أن تعيش، بل أن تعيش حياة جيدة. الكم لا يهم، بل الكيف. العبرة ليست في طول الحياة، بل في قيمتها وأثرها. 7. ابدأ بتغيير نفسك إذا أردت تغيير العالم. لا تبحث عن إصلاح العالم وأنت غارق في الغيوب. إصلاح النفس هو البداية الحقيقية لأي تغيير خارجي. 8. من يريد أن يحرك العالم فليحرك نفسه أولاً. كن قدوة. من لا يتحكم في نفسه لا يمكنه التأثير في غيره. 9. الحكمة تبدأ بالتساؤل. كل فكرة عظيمة بدأت بسؤال بسيط. سقراط كان يعلم بالتساؤل ويثير التفكير من خلال الحوار. 10. الخوف من الموت ليس إلا اعتقاداً بأننا نعرف ما لا نعرف. الموت غامض، فلماذا نخاف مما لا نفهم؟ دعوة للتصالح مع المجهول وتخفيف القلق من النهاية. كل ما قاله سقراط لم يكن كلمات، بل مفاتيح. مفاتيح تفتح أبواباً داخل عقولنا وتسحبنا من الظلام إلى النور.